تحية طيبة للجميع. أما بعد، خبر سعيد، خبر مفرح، بشرى، اعتبروها مثل ما تحبوا. شكون فينا يا جماعة، سواء للجزائريين خارج الجزائر أو للجزائريين داخل الجزائر، موش متمني وما عندوش رغبة باش يشري سكنة؟ لكن دائما كان نطرح هذا السؤال لأبنائنا خارج الوطن، يقولوا لك والله نيتنا وحلمنا ورغبتنا أن نشري دار، لكن الإمكانيات ما عندناش، المبلغ المالي الإجمالي ما عندناش. اليوم يا جماعة جيناكم بخبر هكذا إن شاء الله، وراح تدعيوا لنا إن شاء الله. القرض الشعبي الجزائري يا جماعة، سيبيا، هذا بنك عمومي جزائري، يوضع تحت التصرف تاعكم هذا الاستفادة. وش هي؟ وتقولوا لي انتم وش هي سي شعبنا؟ القرض الشعبي الجزائري يوضع 90% من المبلغ الإجمالي تاع الدار يقدر هو يساهم فيها. أوكي؟ نعطيكم على سبيل المثال، كاين جزائري في الخارج حب يشري دار في الجزائر دير مليار، البنك 90% يقدر هو يخلصها، وانتم تحطوا فقط 100 مليون من المليار، تحطوا 100 مليون كوم أبور أو مساهمة تاعكم انتوما في المبلغ الإجمالي، سواء عقار سواء سكن. هذه مهمة جدا. طيب، فكرة جيدة، خبر سعيد يا سي شعبنا، لكن ما هي الشروط؟ الشروط يا جماعة أنا متأكد ومتيقن، رغم أنه اليقين لله عز وجل، أنه كلها تتوفر فيكم وما هيش تعجيزية. أولا أنه تكون عندك جنسية جزائرية، طيب، لأنه هذه للجزائريين. ثانيا أنه يكون عندك راتب ثابت، صالير فيكس أو ستابل. صافي دير كوا؟ ما معناه أنه يكون عندك ان سي دي، ان كونترا انديترمين. حاجة الرابعة أنه العمر تاعك ما يفوتش 70 سنة، سي نورمال، لأنه اللي عنده 70 سنة وعنده فيلا وعنده شركة وعنده طوموبيلات، لكن الشباب تاعنا من 50 وهبط هما مساكن اللي يحبوا يشتروا ديار. طيب، كذلك الحاجة الإيجابية يا جماعة أنه لازم الصالير تاعكم يفوت 40,000، 4 ملايين. أنا متأكد كذلك كل جزائري تاعنا خارج الوطن الصالير تاعهم، يعني غير يدي لا راسا برك يفوت 40,000، لكن لا راسا مش مقبولة بطبيعة الحال. الصالير يفوت 4 ملايين سواء هنا أو هناك. كذلك شيء آخر اللي مهم جدا جدا جدا، وهذه اللي كثير من الناس مساكن قال لك الناس كامل عندها الحق واحنا ما عندناش. لا، المتقاعدين كذلك عندهم الحق يا جماعة، لي روتريتي عندهم الحق كذلك. زيد حاجة أخرى كذلك، الناس اللي عندهم عمل مثل ما نقولوا حنايا حر، تاكسير، كوافر، ماسون، بلومبي، الكتريسيان، المهم اللي عندهم الأعمال الحرة كذلك عندهم الحق يديو ويساهموا في هذا، يعني يشاركوا في هذا المشروع ويستفادوا كذلك من الدار. الدار راح تشريها السيبيا في إطار مثل ما قلت لكم، يعني الصرف البنكي الإسلامي أو التمويل الإسلامي، هذه حاجة. وبعدين انتم راح تكريوها فقط، تكريوها المدة وين تديوها الدار كامل. صدقوني يا جماعة، هل ما فيكمش واحد اللي متمني دار في الجزائر؟ هل ما فيكمش واحد اللي عنده حلم أنه يحقه لأبنائه أنه يشري دار ليهم هما؟ هل ما عندكمش الحق أنه عندكم نية باش تشريوا دار؟ لأنه أنا نعرف كثير من المغتربين تاعنا مساكن كيجيو الجزائر دائما من لوتيل ولا يروح عند اختو عمو خالو إلى آخره، لأنه الرغبة والحلم تاع كل واحد أنه تكون داره ويجي لداره ويبعث ولاده يعطي لهم المفتاح تاع داره إلى آخره. لأنه احنا عندنا مثل في بلدنا يا جماعة، نقولوا دائما دارك تستر عارك. لأنه كثير من المغتربين أنا نسقسيهم ونقول لهم على ما جيتوا السنة، ها يقول لك سي شعبنا وين نجي؟ أما ماتت، بابا مات، نروح الخاوتي نلقى روحي ثقيل، وبالتالي مسكين يحرم باش يجي يزور بلاده. وبالتالي يا جماعة القرض الشعبي الجزائري السيبيا دارت لكم هذا المشروع، نتمنى إن شاء الله أنه يفيدكم تستفادوا منه، ولما لا كل واحد إن شاء الله على عام عامين تكون عنده داره في بلاده وفي الفيلاج تاعو، في المدينة تاعو، في القرية تاعو،
ويكون سعيد ويجي البلد تاعو معزز مكرم يا جماعة، لأنه الدار مهمة جدا جدا جدا. أنا نعرف كثير من المغتربين يجي مرة في 3 سنين، لكن يا جماعة إذا عندك دار في بلادك تأكد أنه جي 3 4 5 مرات في العام. حتى وليداتك يحبوا يجيو يشوفوا البلاد، تعطي لهم المفتاح تاعهم تقول لهم روحوا لدار باباكم، روحوا دار أمكم، راهي موجودة في الجزائر. نتمنى إن شاء الله يا جماعة، لأنه خبر مليح صدقوني، وأنا دائما كي تكون أخبار مليحة لأبنائنا خارج الوطن ولا حتى الجزائريين داخل الجزائر ما نحرموكمش منها، ونحبوا نسوقوا هذا المشروع هذا، لأنه في الفايدة تاع أولادنا وبناتنا دا خارج الوطن، وبالتالي نحبوا نقتسموا معهم الأخبار المليحة. فنقول لكم مبروك، ونتمنوا كذلك البنوك الأخرى كذلك تعمل بنفس الطريقة حتى أبنائنا يستفادوا. لأنه بكل صراحة يا جماعة، ونقولوها لكل الجزائريين داخل الجزائر، الجزائر تاعنا خارج الوطن مساكن ما همش يطبعوا في الدراهم يعني، لأنه كثير من الناس مساكن ما عندهمش حتى الإمكانيات باش يجي فاكونس، وكي يلقى دار تاع مليار ولا 2 ملاير يعني تأكدوا يا جماعة أنه ماهوش بإمكانه مسكين باش يشريها ب 2 مليار. لكن كي يلقى واحد اللي يمشي معاه واللي يساعده واللي يساهم واللي ياسيستيه، تأكدوا كذلك لأنه يقدر يشريها. وتأكدوا يا جماعة كاينة حاجة علموها لنا والدينا، أقسم بالله العلي العظيم، قال لك 2 حوايج في الحياة ربي يبارك لك فيهم، 2 حوايج في الحياة ربي يبارك لك فيهم، ونزيد نعاودها المرة الثالثة، 2 حوايج في الحياة ربي يبارك لك فيهم. يبارك لك في الزواج، لأنه الناس كثير تخاف من الزواج ويقول لك إمكانيات ولا أدري وقضية تحضير وربي يبارك لك فيها. وربي سبحانه يبارك في السكن كذلك، ربي سبحانه يبارك في السكن. فبالتالي كونوا عندكم الشجاعة وما تخافوش ومشوا لقدام، والله العظيم غير ربي يساهم ويساعدكم ويسر لكم في اموركم، على عام على عام ونص وكل شيء تلقى الدار تاعك ان شاء الله واجده. نشكركم جزيل الشكر، رجاء منكم يا جماعه بارطاجيو المعلومه حتى تفيد ابنائنا في الجزائر وخارج الجزائر، وديروا لنا لايك ودعموا لنا هذا الحساب حتى يجيكم كل ما هو جديد وكل ما هو كذلك سعيد ان شاء الله. شكرا لكم والى اللقاء.